الحمد لله حمدا موافيا لنعمه مكافيا لمزيده. اللهم إنا نحمدك بآلائك ونشكرك بنعمائك، لك المنة والإحسان. اللهم إنك مالك الملك والملكوت، ومنك السبيل إلى الجبروت واللاهوت، ومنك البداية وإليك النهاية. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك أن تخصص أكرم الموجودات بأكمل التحيات، وآله وأصحابه وأزواجه. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. أيها الناس، إن الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. أيها الناس، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أيها الناس، كونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا. أيها الناس، اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. أيها الناس، أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. أيها الناس، إنما خلقت الدنيا لكم، وإنما خلقتم للآخرة. أيها الناس، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا نبي بعدي ولا أمة بعدكم. أيها الناس، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأعراضكم وأموالكم حرام عليكم إلى يوم القيامة. أيها الناس، اذكروا الله ذكرا كثيرا. قد جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، واعف عنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الأولين والآخرين، شفيع المذنبين وخاتم النبيين، رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى، محمد المصطفى والمجتبى، وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وعلام الهدى، وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ونهج منهجهم ونحى نحوهم وترسم خطواءهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين
والعلماء الربانيين والمجاهدين إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. والسلطان المسلم ظل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.